انا العبس ولايك. هذا اخر فيديو بحسابي هذا، لان هواي ناس محاربتني واغلبهم مشاهير. حاولوا يقدروا لي باللعب وما قدروا، حاولوا يخربون سمعتي وما قدروا، حاولوا يسوون clan افضل مني وما قدروا. هسه اخر شيء اجوا على حسابي، كل يوم مروحي لي مقطع، يعني اتعب والعب وامنتج، بعدين انشر الفيديو ويروح. فشباب، انا من اليوم ورايح بعد ما راح انشر لكم بهذا حسابي ولا راح اقدر افتح لكم بث، راح احول على حسابي الثاني. بس اكتب عبس حساب جديد وراح يطلع لك. انا اليوم اريد وقفتكم وياي بهذا الشيء، اريد كل واحد يشوف هذا الفيديو يسوي like وتعليق واعاده نشر، على مود كل الناس تعرف انه انا هذا حسابي راح اظل انشر به تقريبا كل اسبوع فيديو واحد، وراح استمر بذاك حسابي، وحتى سلسلة اعضاء ال clan هم راح اكملها بذاك حسابي. وشكرا لكل واحد راح يوقف وياي مقدما.